السلام عليكم. الصراحة أنايا معصب بزاف لأنه هنا في الصين ما كانش القنصلية المغربية، وأنا كنت جمعت بزاف ديال الناس الصراحة المغاربة اللي كاينين هنايا، وجمعت المغربيات وعطيتهم الفلوس وهادي، لأنه كنت غدا كنت غادي ننظم وقفة احتجاجية هنايا في القنصلية مع المغاربة. كنا صراحة مجهزين كل شيء وموجدين كل شيء، وفي الاخر كنتفاجئوا بانه القنصليه المغربية ما كايناش هنا في الشينوا. دابا ما عرفتش كيفاش غادي نوصل ال message ديالي، فقلت غادي نوصل ال message ديالي عن طريق السوشيال ميديا. فالمظاهره اللي كنت غادي ندير غدا كنت غادي نديرها ضد داك الكلب ديال شحتان وديك الطوبه ديال فاطمة الزهراء شوف تيفي. كنت غادي ندير مظاهره على شوف تيفي، لانه ما يمكنش اخوتي انا دابا 5 ايام باش جيت للشينوا باقي ما هضروش عليا، باقي ما قالوش داك السمسار ديال صوفيا طالوني، باقي ما قالوش بان الاطباء رفعوا عليا الشكاية وما جابوش ناس جداد يهضروا عليا، شي من الفراش، شي من الكوزينة، شي من الطواليت. الصراحة هذا الشيء ما غنسكتش عليه، يا اما غينوضوا يهضروا عليا يا اما غادي نفرقع مظاهرات. ما نسكتش على حقي. كيفاش انايا 5 ايام شوف تيفي والسي شحتان الكلب ولا فاطمة الزهراء الطوبه ما هضروش عليا؟ ما يمكنش شي حاجة كاينه تما، يا يكونوا شدوا الرشوة باش ما يهضروش عليا، شي واحد 100% منافس ديالي عطى ليهم الفلوس قال لهم صافي ما تهضروش عليه. علاش اخويا ما تهضروش عليا؟ علاش انا 5 ايام ما هضرتوش عليا؟ علاش ما قلتوش للناس بانني انايا بقات ليا يومين وغادي نهرب لتركيا؟ وعلاش ما قلتوا لهمش راه مشى يشري المدرح؟ علاش ما قلتوش لهم راه في الشينوا كياكل الرجلين ديال الدجاج وكياكل الطوبات؟ لا ما يمكنش، ما خصنيش نسكت انا على هذا الشيء، ما خصنيش نسكت انا. هاد الشيء غنديرو قضية راي العام. علاش شوف تيفي 5 ايام ما هضرتش عليا؟ علاش؟ انا بغيت نعرف السبب. الا كان شي واحد عاطيهم الفلوس باش ما يهضروش عليا، خصني نعرف هاد السيد اللي عطاه الفلوس. كيفاش انا 5 ايام ما يهضروش عليا؟ علاش اخويا ما يهضروش عليا؟ علاش اخوتي؟ علاش هاد الحقره؟ علاش هاد الحقره؟ علاش؟ انا دابا دخلت شفت بغيت نقرا ديك السمسار صوفيا طالوني النصاب القتال المؤبد المجرم. انا ما بغاش يديني النعاس، وليت كنشرب المهدئات باش ننعس. اش حتى الموسخه الكلب، فاطمة الزهراء الطبه الموسخه المبهدله الديوتيه المعفونه. علاش ما كتهضروش عليا؟ علاش 5 ايام خليتوني غير بوحدي؟ بحال ناقصني شي حاجة، بحال ناقصني شي حاجة. 5 ايام ما هضروش عليا، ما يمكنش، ما يمكنش. واش بغيتوني نحماق في هذه البلاد؟ انا بغيت اخباري انقطعت عليا. دابا انا كنت كندخل نشوف تيفي كنشوف الاخبار عليا، كنت كنقول راك دابا ما بغيت نقلب على اخباري ما لقيتهمش، ما لقيتش اخباري. كيفاش غادي ندير؟ لا سمحوا لي، يا غادي ديروا لنا قنصليه انا نمشي ندير مظاهره باش نطالب حقي، ولا غنشوف فين غادي نطالب حقي، لانه ما يمكنش انا 5 ايام ما تهضرش عليا شوف خيخي. لا سمحوا لي، لا ما يمكنش.